السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبوباتي الغاليات، في فيديو جديد ووصفة جديدة من أقوى الوصفات المجربة والمضمونة للتخلص من نزلة البرد، الكحة والسعال، تنظيف الجهاز التنفسي. وصفة من أروع الوصفات اللي كينصح بها العديد من الخبراء، لأنها وصفة مميزة وفعالة في تنظيف الجهاز التنفسي. الرجفة الشديدة والحمى كتعمل لنا على رفع المناعة وكتطرد السموم من الجسم. لهذا كينصح بها العديد من الخبراء لأنها صحية ورائعة. فقط تبعوا الوصفة للأخير وشاركوها مع كل من هو في حاجة إليها. وقبل ما نشرع في الفيديو أو الوصفة، لا تنسوني من لايكاتكم وتشجيعاتكم. وباش ما نطولش عليكم نبداو على بركة الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هاد الوصفة هي الغالية على قلبي، فيها واحد المكونات بسيطة ما غاديش تعجزوا كاع انكم تجربوها ولا ديروها، واخا تكونوا مراضين تنوضوا لانها ساهله ما فيها لا تعقيدات ولا حتى شي حاجه. مكوناتها بسيطه، غير استعملوها ودوموها كما كنذكر لكم دائما الوصفات الطبيعيه. دوموها باش تعطي يعني النتيجه ديالها على الاقل من 3 ايام حتى الاسبوع، باش تشافاو وتلقاو يعني واحد النتيجه زوينه وتنوضوا ان شاء الله بالسلامه. فقط تبعوا لا فيديو المراحل اللي تنذكر دائما، تبعوا المراحل والنصائح، فان شاء الله ما غيكون غير الخير. صافي كما ذكرت لكم المكون الرئيسي، يعني الرئيسي اللي غنحتاجه في هذه الوصفه هو كيدخل يعني في اطار التوابل. وما ادراكم يعني الفوائد اللي تكون تحتوي عليها التوابل، واللي هي غتكون ان شاء الله في الكركم او الخرقوم. فيلا نبداو على بركة الله وما نطولش عليكم، نخليكم مع التفاصيل في الفيديو. وكما ذكرت لكم المكون الرئيسي هو الكركم او الخرقوم، والفوائد ديالو عديدة وكثيرة. فكما كتعرفوا حبيباتي انه كيحتوي على مضادات الاكسدة اللي كتقلل من تاثير الجذور الحره، وكتعتبر ايضا مضاد قوي للالتهابات. كيقوي لنا المناعه وكيحسن وظائف المخ، وكيخفض لنا خطر الاصابه بامراض الدماغ، وكيقلل ايضا من خطر الاصابه بامراض القلب. هذا المكون يعني هو واحد عنده واحد القيم كبيرة وبزاف، وكيساهم أيضا في مكافحة السرطان، ومفيد أيضا لصحة الكبد، وكيزيل أو كيزول السموم من الجسم. وما تنساوش انه كيدخل في وصفات يعني خسارة الوزن وحرق الدهون، وكيحارب لنا الزهايمر لانه كيدعم صحة الدماغ بواحد الشكل خطير للغاية، وكيحسن اكيد تدفق الاكسجين اليه. وحتى لا أطيل عليكم نمروا للوصفة. يعني لا جينا نهضروا على القيم الغذائيه راه ما كتسالاش، ربي عطينا واحد الكنز يعني كبير في النعم ديالو، وبالخصوص في المواد الغذائيه اللي تنتناولوها. اي حاجه والا عطي ربي سبحانه وتعالى السر ديالو فيها كتنفعنا بزاف. فلهذا نحاولوا ما امكن ناخذ دائما المكونات الطبيعيه في العلاج. راها يعني واحد الحاجه اللي زوينه بزاف كتنفعنا احسن من اي حاجه. صافي غادي نمروا الان الطريقه اللي هي جد سهله كما ذكرت لكم، ما غاديش تعجزوا عليها اكيد. واللي هي غناخدو قياس يعني واحد كاس ديال الحليب. وكما كتعرفوا الحليب حتى هو مفيد بزاف، ممكن تستعملوها حتى مع الماء، ولكن يستحسن الحليب لان عنده واحد القيم غذائيه ايضا كثيره. كنتمنى يعني ما نكونش ثقيله يعني على قلبكم، انا فقط كنبغي نتطرق لجميع المراحل والفوائد ونذكر القيم الغذائيه باش تستافدوا اكثر من الفيديو، وتعرفوا بان حتى حاجه ما تنحطها يعني ماشي هي هذيك. انا وضعت هنايا كاس ديال الحليب في كاسرونه وغادي ندفيه. دائما انا كنبغي نوضع المعلومات باش يستفد كل شيء. 3 ديال القرنفلات اللي غادي نوضع مع الحليب ونخليه يغلي فوق النار. وعاد نمروا المكون يعني المعجزه ديالنا اللي هو الخرقوم. انا هنايا ضفت حتى معلقه صغيره من فليو. كما كتعرفوا يعني فليو حتى هو عنده بزاف ديال الفوائد، بخصوص اللي تتعلق يعني بالزكام والرواح وداكشي، فهو مزيان مفيد بزاف. ممكن تاخذوه حتى في اتاي ديروه يعني مع اي مشروب. انا هنايا درت شويه ديال الفليو
وثلاثه الحبات ديال القرنفل. صافي غادي نخلي هذا الحليب ديالي يغلي مزيان حتى يوصل لدرجه الغليان، وعاد غادي نكملوا باقي المراحل. والان غادي نوضعوا ملعقه كبيره من الخرقوم، ومن الافضل اننا نكون طحناه على يدينا. من الافضل كنتاكدوا منه انه طبيعي 100% وصحي، يعني احسن من اننا نشريوه يعني غبره ما عرفناش شنو فيه بالضبط. صافي غادي ناخذوا كما ذكرت لكم ديك القياس ديال المعلقه مع ديك العشبه المعروفه يعني ديال الفليو اللي ذكرت لكم، نيه مزيان الانفلونزا والزكام وغيرها من اعراض البرد. صافي ونخليوه تيغلي مزيان كما كتلاحظوا، ها وصل واحد الدرجه ديال الغليان. غادي نخليوه يعني قداش ما طبخ كتزيد ديك المكونات تطلق المفعول ديالها مع الحليب. صافي غادي ناخذوه، غادي نقوموا بالتصفيه ديالو. خدينا هنايا كاس ديال كاس كبير هكايا، وغادي نصفيوه من ديك القرنفل والفليو اكيد باش يسهل علينا اننا نشربوه، وبالخصوص اللي عطيناه لوليداتنا فغادي يجينا فغيبغيو يشربوه اكيد. صافي من بعد ما غنصفيوه كما ذكرت لكم. غادي نضيفو يعني اخر يعني مكون هو ممكن يعني تستغناو عليه، ولكن انا بالنسبه ليا راه مهم بزاف، عنده واحد القيمه غذائيه كبيره حتى هو. انا غادي نذكره لكم. كما لاحظتي فين ما كنصفيو من الافضل اننا كنصفيو كيزول ديك الشوائب، كيزول ديك البقايا ديال الخرقوم وغيرها، وحتى الاعشاب ملي كيكونوا الاعشاب من الافضل اننا نصفيوهم فكيكون افضل. ديروا هاد الوصفه ديروها راه غادي تعطي واحد النتيجه اكيد. صافي هذا هو المكون اللي ذكرت لكم، هي معلقه كبيره ديال العسل. العسل النحل يعني الطبيعي او الحر دائما كيكون مزيان. ممكن ديروا السكر ولكن انا كنفضل كما ذكرت لكم العسل، عنده بزاف ديال المزايا والفوائد. الطريقه حبيبتي للاستعمال جد سهله وبسيطه. يعني من الافضل الا شعرنا بهذه الاعراض السابقه اللي ذكرت لكم ديال الرجفه الحمى البرد كان السعال وغيرها، فكناخدوه قبل النوم وكنجنبوا التعرض للبرد وما نخرجوش. غناخدوه دائما قبل النوم باش كنعرقوا كيخرجوا ديك السموم من الجسد ديالنا. غنداوموها يعني مدة 3 أيام إلى 6 أيام متتالية للشفاء بإذن الله. كانت هذه هي وصفتي لليوم. كنتمنى تنال إعجابكم وتشاركوها مع كل محتاج إليها وكل مريض ومع جميع أصدقائكم. في أمان الله وإلى وصفة مقبلة بإذن الله. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم. كنتمنى نكون ما نطولش عليكم لأنكم عزاز على قلبي. كنبغي نقدم لكم الوصفة بالتفاصيل بكل يعني نصائحها بكل فوائدها باش تستافدوا اكثر وتعمل فائده اكيد. يلا الى فيديو مقبل باذن الله. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم. شكرا كثيرا وجزيلا لكم، انا كنبغيكم من قلبي. في امان الله.